عرف سمعني فاش كنت درت داك الاشهار الكروفيطه ديال الكالا، قلت لكم انا غنتلاقى معكم في بلجيكا. جا السيد ديبلوكاني من كلشي وجا كيسولني واش غنمشي لديبلو باش انا ما جاوبتوش شي 3 ايام حيت كنت دايراه في الارشيف، ما شفتش ال message ديالو. غيجي داك السيد اللي كيجي هو من العائلة وكيجيني انا من العائلة وغيقول لي شوفي التليفون ديالك راه فلان صيفط لك وراه جا لعندي الفاس يسول عليك، حيتاش ديك القصيوره الكرداسه اللي فيها نص متر راه قالت له بانك انت بيني وبينك شي حاجة، ديت لك شي فلوس ما فلوس كذا كذا، وراني انا قلت له راه كي مديتي لي حتى شي حاجة وما بيناتنا والو غير الخير وجميع الخير وداكشي. السيد بغى يعاود يرجع. السيدة منين سمعت وبغى يرجع معايا بدات كدير الدرايم، وانتم كتعرفوا الكرداسه معروفة بالافلام والدرايم. انا غادي نطلق راسي من التوين، انا غادي ندير، انا ما نعيش بلا. وهذا الشيء راه عندها واحد اخر في بلجيكا كانت معاه 5 سنين ولا 6 سنين. السيدة كتضرب هنا وهنا، كتضرب وتزقل، الاتجاه اللي شد ليها غتشدو، فهمتوني؟